العارف بالله ابو اليزيد البسطامي نائم ذات ليلة، فسمع في المنام بعد صلاة الفجر هاتفا ينادي عليه ويقول له: يا ابا اليزيد، ان الليلة هي عيد النصارى، فتوضأ واذهب اليهم في ديرهم وسوف تجد من حكمة الله عجبا. فتوضأ ابو اليزيد ودخل دير النصارى في مدينة البصرة، ولما قام ابوهم ليلقي الكلمة عليهم قال لهم: انا لا استطيع ان اتحدث وبيننا رجل محمدي دخل الدير علينا. فقالوا له: يا ابانا وما ادراك انه محمدي؟ فقال لهم: ان اصحاب محمد سيماهم في وجوههم من اثر السجود. فلما اشار الى ابي اليزيد وقال له: اخرج، قال ابو اليزيد: والله لا اخرج حتى يحكم الله بيني وبينكم وهو خير الحاكمين. فقال ابوهم: سنوجه اليك اسئلة، ان اجبتنا عنها امنا بنبيك، وان عجزت عن سؤال واحد لن تخرج الا محمولا على اكتافنا قتيلا. فقال ابو اليزيد: سل ما شئت. فقال البابا: ما هو الواحد الذي لا ثاني له؟ وما هما الاثنان اللذان لا ثالث لهما؟ وما هي الثلاثة التي لا رابع لها؟ وما الأربعة التي لا خامس لها؟ وما الخمسة التي لا سادس لها؟ وما الستة التي لا سابع لها؟ وما السبعة التي لا ثامن لها؟ وما الثمانية التي لا تاسع لها؟ وما التسعة التي لا عاشر لها؟ وما هي العشرة التي تقبل الزيادة؟ ومن هم 11 أخا؟ وما هي المعجزة المكونة من 12 التي أخبر أحد أفرادها بأنهم 13؟ وما هي 14 شيئا التي كلمت الله؟ وما هو الشيء الذي تنفس ولا روح فيه؟ وما هو القبر الذي مشى بصاحبه؟ وما هو الشيء الذي خلقه الله واستعظمه؟ وما هو الشيء الذي خلقه الله واستنكره؟ وما هي الاشياء التي خلقت من غير اب ولا ام؟ ثم ما هي الذاريات ذروة، والحاملات وقرا، والجاريات يسرا، والمقسمات امرا؟ وما هي الشجرة المكونة من 12 غصنا، في كل غصن 30 ورقة، في كل ورقة 5 ثمرات، 3 في الظل و2 في الشمس؟ اجب يا ابا اليزيد. وقام ابو اليزيد وقد القى الله برد السكينة في قلبه، فقال له: اما الواحد الذي لا ثاني له فقل هو الله احد، واما الاثنان اللذان لا ثالث لهما فهما الليل والنهار، وجعلنا الليل والنهار آيتين. واما الثلاثة التي لا رابع لها فاعذار موسى عليه السلام للخضر رضي الله عنه، اذا ركب في السفينة غرقها، اذا لقي غلاما فقتله، اذا اتى اهل قرية استطعم اهلها، قال: هذا فراق بيني وبين. 4 التي لا خامس لها هي التوراة والزبور والانجيل والقرآن. 5 التي لا سادس لها 5 صلوات كتبهن الله في اليوم والليلة. 6 التي لا سابع لها: ولقد خلقنا السماوات والارض وما بينهما في 6 ايام.
قال له القسيس: فلماذا قال في اخر الايه وما مسنا من لغوب؟ فقال ابو اليزيد: لان اليهود قالوا ان الله خلق السماوات والارض في 6 ايام ثم اصابه التعب فاستراح يوم السبت، فقال لهم الله: وما مسنا من لغوب، يعني ما تعبنا حتى نستريح. اما السبعة التي لا ثامن لها الذي خلق 7 سماوات طباقا، 8 التي لا تاسع لها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8، 9 التي لا عاشر لها هي معجزات موسى على نبينا وعليه الصلاة والسلام. قال له البابا: